السلام عليكم الولاد والبنات، كيف دايرين؟ نتمنى تكونوا على خير ان شاء الله، ومرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. اليوم الدراري غادي نمشي نقول لكم شنو كندير في حياتي هنا في الطاليان. يلا بقاو معايا في الفيديو فاش تعرفوا اش كندير في حياتي، اش تيدير هاد الراس طارو اللي تيهضر قدام الكاميرا، اش تيدير في حياته. يلا بقاو معايا في الفيديو. انا دابا يلا خرجت من الدار وحاولت نشعل طوموبيله فاش نمشي للخدمه، ما بغاش نوض ليا، وظنيت المشكل يكون من المازوت، وعمرت واحد القرعة ديال الماء خاويه، درت فيها المازوت، ونشوفوا واش دابا المشكلة من المازوت ولا كاين شي مشكل اخر. دابا الدراري خاصنا نقلبوا شي عود، شي حاجة، شنو نقدروا نديروا؟ ما لقيت لا عود لا والو، ويطيح على بالي واحد المضل كان عندي في الطوموبيل، وقلنا نحلوا الغلاقه ديال المازوت بالمضل. المهم الدراري المشكل ما كانش من المازوت، كنا نصحابو المشكلة من المازوت، المشكلة من ال batterie. كان كنصحاب انا المشكل من المازوت، سالي لي المازوت، ساعة خاصني نشارجي ليه ال batterie. المهم زدت الطوموبيل الاخرى، ودابا غادي الخدمة، واليوم ان شاء الله نوريكم شنو كندير في الخدمة. يلا بقاو معايا. عرفتوا الدراري مع دابا البرد، كاين البرد والوراق ديال الشجر طايحين بحال كاينين في شي فيلم ديال الرعب. كان عرفتي واحد السم كاين على الصباح الدراري. واه. ودابا علاش كاينين جوج طوموبيلات؟ دابا كاينه الطوموبيله صغيرة اقتصادية، وكاينه هذه هنا بحال بورش كتسرط الغازوال ما كتشبعش. و دابا خاصكم تعرفوا الدراري الطوموبيله الاخرى هذيك الصغيرة البيضاء، هي واحد الفورد فياستا ديال 99. دابا ديك الفورد كتمشى بالغاز، هذاك الغاز اللي واحد تيطيب به، هي كتمشى بالغاز. هنا في الطاليان كاين المازوت الغازوال وكاين حتى الغاز. ودابا الغاز الدراري اقتصادي، مثلا دابا كتخلص تقريبا كدير plein ب 12 اورو 14 اورو تقريبا، وكدوز ب المهم كدير واحد 270 كيلومتر. المهم راه كتضرب في الطريق، كتضرب فيها. الغازوال اللي درنا 20 اورو في الغازوال في الطوموبيله هادي واحد فورد فوكس ديال 2008. حتى هي ما عندهاش موتور كبير، ولكن مع دابا هي اصلا فورد فوكس كبيرة في الحجم، كبيرة وشوية ثقيلة، كتاكل شوية ديال المازوت. وشو قلت لكم تنخصني ندوز quatrième. دابا لا درنا 20 اورو 200 درهم تقريبا، 20 اورو في هاد الفورد فوكس كبيرة، يلا كنضربوا واحد 200 كيلومتر تقريبا، 200 كيلومتر. وهذيك الطوموبيل اللي كتمشي بالغاز، المهم كدير plein ديال 15 اورو، 5 اورو ناقص على 20، كدير 15 اورو وكضرب فيها مسافة 270. المهم اقتصادية. هادي الدراري هي الشركة فين كنخدم، هما دابا الفارغونيتات اللي كنخدم بيهم، والشركة سميتها OPS، وراه تكونوا كتسمعوها، الشركة معروفة كتخدم في العالم كامل. كيف كتشوفوا الدراري هادي هي المكازه اللي فين كنخدم، هي هادي هي المكازه. هنا الدراري فين تيحطوا الكارطونات وكنهزوهم. انتم الدراري ملي كتخدم الماكينة تيدوزوا الكارطونات فوق هاد الماكينة، وانت كتحضي كتشوف التيكيته ديال الكارطونات وكتهز التيكيته ديال la zone ديالك. انا دراري يلا ساليت الخدمة من المكازه، ساليت نشارجي الكارطونات هنا في الفارغونيت. اكثر ديما كتكون عندي عامر هاد الفارغونيت، اليوم الحمد لله عندي شوية ديال الباكوات. هادي بزيقه ناضي باينة ضارب شي مرقه ولا شي رفيسه. الله يعمر الدار هاد الحمامة اللي بزقات علينا. هادو الدراري هو الفارغونيت اللي عاطيني الشركة باش كندير بها الديليفري. انتم كيف كتشوفوا الفارغونيت جديدة، فارغونيت 2024 اخر ما كاين في الاسواق، وصراحة مريح بزاف الدراري. عرفتي الركبة ديالو حلوة بزاف. حنا الدراري دابا سالينا la charge، طلعنا في الفارغونيت شادين طريق، دابا غاديين في l'autoroute. قول هادي ماشي l'autoroute الكبيرة، ندخلوا في l'autoroute الصغيرة. خاصكم تعرفوا الدراري هنا في الطاليان كاينين جوج لوطوريت، كاين l'autoroute كبيرة بالخلاص بال péage، وكاين l'autoroute الصغيرة. هادي هي l'autoroute الصغيرة، وفي هاد l'autoroute هي فابور ما كتخلص عليها والو، كتدخل تكسيري توكل على الله وكتزيد. L'autoroute صغيرة الدراري كتكون عندها جوج طرقين، و l'autoroute كبيرة الدراري كتكون عندها ثلاثة طرقين، وفي الشمال كتلقاو تا اربعة طرقين، خمسة طرقين، على حساب شحال من حديد تيدوز. كيف كتشوفوا الدراري، حنا دخلنا في الستافيت في ال fourgonnette ديالنا. ها انتم الدراري، ها هو الطابليت ديالنا، ها هو مخدمين طوطو diplomático الدراري. شوفوا شوفوا، هادو هو ال fourgonnette هنا، هادو هما الوريقات، الوراق فين كاتبه داكشي ديال الدليفري اللي خاصني ندير الدليفري. غنسبقوا هاد ستافيت معمر المازوت، غادي دابا البومبا ديال المازوت. المهم الدراري، ما ديوش عليك البزقه، انا دابا شي شوية غادي ملي نوقف في شي station غادي نحيدها. كتعصبني، كتصعرني الدراري، نشوف فيك كتصعرني. تا هو واقيلا مطايف مع هاد الحمامة اللي بزقت عليا. المهم الدراري، كيف شفتوا الدراري، الخدمة الصراحة زوينه، مرتاحه، ما كاين اللي تيصدعك. هاي تماك عندنا اللوغو ديال الكاميرا، تيقولوا هنا بعد مرات تيكونوا البوليس، نتمناو هاد المرة ما يكون حتى واحد. خاصكم تعرفوا الدراري، l'autoroute صغيره، السرعة اللي تقدر تمشي بها هي 110، 110 كيلومتر في الساعه، وفي l'autoroute كبيرة السرعة اللي عاطينك 130. ولكن دراري، في l'autoroute كبيرة كاين اللي تيعفط، كتلقى شي بورش غادي ب 170، 180. المهم اللي عنده الحديد اللي عفط عليه راه تيعفط. حنايا الدراري الدراوش كنمشيوها ب 110 maximum، max max 130. دابا الدراري نخرجوا من l'autoroute. ها هي البلاصة الدراري، سميتها مورو فالي. والصراحة الدراري خدمة زوينه، حنايا مخدمين السخونيه، مسخنين مع راساتنا. المهم الصراحة اللي تعجبو يسوق هادي ال domaine زوين، domaine واعر. احنا الدراري لحقنا في الدار ديال الدليفري الاولى. هذا هو التليفون اللي عاطيني الشركه، هذا هو التليفون باش كنخدم، هذا كنعيط عليه الايفون Pro Max. وشوية ثقيل الدراري، ماشي بزاف ولكن شوية ثقيل. كيف كتشوفوا الدراري، باقي ليا 37 ديليفري ندير، ويلا صوبت ديليفري واحد. دابا الدراري لحقنا في واحد المول، في واحد مول عندنا شي ديليفري في واحد حوانت داخل في المول، وغادي نمشيو نهزو الكروسه. راكم عارفين الدراري، عندي شي كارطونات ما فيها منقع، غادي وجاي غادي وجاي غادي وجاي، نستعملوا الكروسه. احنا دبرنا على كريريصه ديالنا، دابا نمشيو نديرو الكارطونات هنا. هيا الدراري الزرقاء، ها هي الطوموبيل ديال الزوراق، ها هما هذه هي الطوموبيل ديال البوليس. وصراحة الدراري كنقول ال design ديال البوليس ديال الطالين، كنظن ال design ديال الطوموبيلات البوليس ديال الطالين هما وحدين من افضل design في العالم. انا تعجبني بزاف ال design كيفاش مصايبين الطوموبيلات ديال البوليس هنا في الطاليان. خاصكم تشوفوا الدراري ال design ديال البوليس في اللامبورغيني، عرفتي كي كتجي واحد الحاجة مهيبة بزاف. انا غادي نحط لكم التصويره ديال اللامبورغيني ديال البوليس، شي حاجة مهيبة بزاف الدراري. دابا الدراري بهذا التليفون كل كارطونه كتشدوها وكتسكانيوها بهذا، كتطلع هنا كدير OK. دابا الدراري غادي نمشيو نصليو الصلاة ديال الجمعة لا شديناها. Pregare Allah con umiltà, Poi si dissi che le nostre كيف شفتوا الدراري، الحاجة زوينة ديال هذه الخدمة اللي انت كيف نقول لك راك بوحدك، اي حاجة تبغي ديرها ديرها. مثلا تبغي توقف تغدى، توقف تغدى، بحال مثلا دابا لحق الوقت ديال الظهر وحنايا مشينا نصليو في واحد الجامع، ما كاين اللي تيقول لك والو، سير هاني. بغيتي تريح في شي قهوة تشرب قهوه. المهم الحاجة زوينة ديال هاد الخدمة اللي كتختار انت شنو دير. هي المهم في الاخر ديال النهار تكون وصلتي كل شيء، هذا هو المهم الدراري. هاد الفيلا ديال واحد السيد من الانجليز، انتم شوفوا تبارك الله فيلا زوينة في العروبية ب la piscine، تبارك الله الدراري الخير موجود. وهذا السيد جاي من الانجليز، هو اصل ديالو من الانجليز، كان خدام في الانجليز وسال الخدمة وشد التقاعد وجا تحول هنا في الطاليان، ودابا ساكن هنا في الطاليان تقريبا شي 3 سنين. تبارك الله الدراري، كتكون ديما واحد البورش هنا في هاد فيلا، ولكن للاسف كاع ما كاينه هاد البورش، كاينه هاد الفيات باندا كيف كتشوفوها، هي البلاكه الصفراء، بلاكه ديال الانجليز. وانا نخليكم حتى التصويره ديال البورش، انتم ما شاء الله الدراري تبارك الله. ان شاء الله حتى حنايا نديروها وتا انتم ديروها ان شاء الله، كلشي قريب عند الله. خاصكم تعرفوا الدراري هنا في الطاليان، خصوصا هنا في العروبية كيف كتشوفوا هادو الطرقان ديال العروبيه، الديور هنا تيكونوا رخاص، الاثمنه كتكون زوينة بزاف والاثمنه كتكون هابطة على ال centre، وتكونوا حتى شي فيلات في العروبية زوينين بزاف ب la piscine. وخاصكم تعرفوا بزاف الناس خصوصا من الانجليز، من هولندا، المهم من الشمال ديال اوروبا، تيجي هنا في الطاليان تيشريو الديور هنا في العروبية وتيدوزو. كاين اللي تيدوز فيها الصيف، كاين اللي تيتحول تيجي يسكن هنا في الطاليان، وكاين اللي ملي تيسالي الخدمة وتلحق واحد السن وتبغي يخرج التقاعد تيجي هنا الطاليان. علاش؟ الخلصة في اوروبا الشمال الناس تيتخلصوا بالمدوبله، ومني تيجيو هنا الاثمنه ديال الطاليان كتكون شوية رخيصة على الاثمنه ديال اوروبا الشماليه، والناس مبرعه تبارك الله. And you break my head and I look at your hand. Baby, why not? I go run away from that. Baby, why not? You don't finish me with love. Head and I look at your hand. I go run away from love. You don't finish me with love. Your body fire, go. I dey on my circle. Fire, go. Body like coco. احنا دابا سالينا الخدمة ودابا قبل ما ندوزو المكازا غندوزو نديرو المازوت، نديرو الغازوال. الدراري كاين هاد الماكينة هنا، في هاد الماكينة كنخشيو البطاقة ديال البنكه ديال الشركه، كنخشيوها في هاد البلاصه. طلع لينا ال message اللي درنا البطاقة بالمقلوب وحنايا نقادوها من جديد. دابا هنا غادي نديرو ال code ال PIN ديال البطاقه، ومن بعد الدراري تيطلب ليا الكيلومترات ديال الفارغونيت. كيف كتشوفوا الدراري الفارغونيت ضارب 5364 كيلومتر. دابا هنا نديرو 5305 74 كيلومتر، كنديرو OK، ومن بعد الدراري كنديرو OK، ومن بعد كنديرو الرقم ديال الشيفور، الرقم ديالي هو 36، كنديرو OK. كنشوفوا الرقم ديال station ديال المازوت، الرقم هو 7. دابا غادي نحلوا الغلاقه ديال المازوت ديال الفارغونيت، نديرو الساروت ونبداو نديرو المازوت. احنا دابا درنا ال plein، كيف شفتوا الدراري ال plein ب 101 اورو، درنا 61 ايترو. ودابا هاد ال facture، هاد الورقة هنا خاصني نخبيها، كنخبيها هنا الفوق وكنعطيها مالين بيرو. من بعد درنا المازوت، دابا الدراري غادي نمشيو للمكازا، وفي المكازا غادي نخليو السلعة اللي بقات عندنا اللور في الفارغونيت غنحطوها في المكازا و غنبلاصيو الفارغونيت، والله يعاون حتى الغدا ان شاء الله. المهم الدراري، مولف ديما كنخدم 8 السوايع، مرات 9 السوايع، على حساب ديال شحال من ديليفري خاصني نوصل. راه مع اليوم ساليت بكري. مع اليوم الدراري، خاصكم تعرفوا عندهم اليوم 24 في شهر 12 وعندهم واحد العيد بالفرنسي تيتسمى نويل. عندهم نويل بحال العيد الكبير ديالنا. وفي هذا العيد زعما هما تيقولوا في هذا النهار تزاد عيسى وتيحتفلوا به. مع دابا العيد قرب ديالو، نقول اكثرين اليوم الشركات تيكونوا سادين، وعلى هاد الشيء علاش ساليت بكري. مع دابا اكثرين كندير ديليفري للشركات، ومع الشركات السادين ساليت اليوم بكري. كيف شفتوا الدراري، هذا هو النهار ديال الخدمة ديالي. كندوز نهار ديال الخدمة هكا، ولكن دراري ماشي كنخدم وصافي. à part الفيديوهات، خاصكم تعرفوا الدراري، انا مسجل في الكليه، كندير la fac في داكشي ديال ال marketing online، في داكشي ديال الاشهار. كندير la fac ودابا في العام الثالث والعام الاخر، وان شاء الله كنقولوا غادي ناخذوا licence هاد العام. كنقولوا ان شاء الله، كنقولوا، دابا راه هادرين. المهم من غير الخدمة الدراري كنقرا في داكشي ديال ال marketing. يلا الدراري، هذا الفيديو تيسالي هنا. انا قربت دابا ندخل في l'autoroute. الدنيا مبلبله بالطوموبيلات. واصلا الدراري خاصكم تعرفوا دابا هنا في الطاليان خرجوا واحد القانون، والاخر الدراري وصافي بزاف عيقوا. كاتبين، قالوا الدراري لا حصلوا شي واحد تيستعمل التليفون وهو تيسوق فيها procès، خاصك تخلص يقدروا يقطعوا لك ال permis. مثلا يقطعوا لك permis سيمانه، جوج سيمانات، على حساب. وهنا قدامي كاين واحد الكاميرا ديال البوليس الدراري. والدراري السلام عليكم، نتشافوا في الفيديو الجاي ان شاء الله. يلا الدراري تهلاو.